السلام عليكم، كنتمنى انكم تكونوا بخير وعلى خير. في هذا الفيديو ان شاء الله غادي نكملوا سلسله الفيديوهات الخاصه بلي فيغور دو ستيل، الاساليب المجازيه. وهاد الاساليب المجازيه راه عند الناس تاع 5 6 ثانيه باك وحتى الناس اللي دايره باك ليبر غادي يستافدوا من هاد لا فيديو ومن سلسله الفيديوهات كامله. في هذا الفيديو ان شاء الله غادي نهضروا على جوج ديال الاساليب المجازيه اللي هما لا ميتونيمي و لا بيريفراز. هاد جوج ديال الاساليب المجازيه جمعتهم في فيديو واحد حيت كيتشابهوا في واحد الحاجه وكيختلفوا في واحد الحاجه واحده اخرى. ماشي بجوجهم كيكونوا نهار الامتحان الجهوي. حنا كنتبازاو على الروايات اللي كنقراو. غنهضر على الروايات ديال الاولى بكالوريوس، وقت ادبي وقت علمي كتقراو نفس الروايات. غادي نقول لكم اين وحده فيهم اللي كتبقى تعاود وشكون هي اللي قليل فين غادي تلقاوها في الروايات الثلاث. كنتمنى انكم تتبعوا لا فيديو من الاول حتى الاخر، وما تنساوش شي دعوه للاب ديالي المتوفي بالرحمه والمغفره ومع جميع الاباء ديال المسلمين. ونبداو على بركه الله الفيديو ديال اليوم. الفيديو ديال اليوم غنهضروا فيه على لا ميتونيمي و لا بيريفراز. نشوفوا اشنا هي هاد لا ميتونيمي. La métonymie, cette figure consiste à remplacer un mot par un autre mot proche et ayant avec lui une relation logique. بطبيعة الحال التعريف ما كتحفظوش. هاد الفيغور دو ستيل اشنو كنعنيو به ولا اشنا هو وكيفاش خصكم تعقلوا عليه؟ هو واحد الاسلوب مجازي اللي كنحيدوا واحد الكلمه remplacer un mot، كنحيدوا الكلمه الاصليه باغ ان اوتر مو كنديروا في بلاصتها واحد الكلمه واحده اخرى بروش يعني قريبه ليها في المعنى. اي ايون افيك لوي اون غولاسيون لوجيك، وعندها هاد الكلمه اللي حيدتيها ودرتي في بلاصه واحده اخرى كتكون عندها علاقه منطقيه معاه. يعني بحال مثلا ملي كنقول انا شربت واحد الكاس، يعني شربتي كاس ديال الماء، بغيتي تقول شربت الماء ماشي شربتي الكاس، يعني شربتي المحتوى ديال الكاس ماشي الكاس بحد ذاته. هذه هي لا ميتونيمي، يعني كتحيد واحد الكلمه وكتعوضها بكلمه اخرى كتعني نفس المعنى وما كيتغيرش لك المعنى ديال الجمله. نشوفوا واحد المثال. توت لا فيل اي طون فيت، يعني المدينه كامله محتفله. ماشي المدينه اللي محتفله، مي السكان ديال المدينه اللي محتفلين. يعني في بلاصه ما نقولوا لي زابيتون قلنا توت لا فيل، يعني جمعنا المدينه كامله وحنا كنقصدوا بها السكان ديال المدينه هما اللي محتفلين. يعني هاد لا فيغور دو ستيل اللي هو الميتونيمي كيتبازا على الفهم ديال الجمله. يعني ضروري خاصك تفهم الجمله باش انك تعرف ان كلمه حيدات ودار في المكان ديالها كلمه اخرى. هادشي هذا ما يخليكمش انكم تعجزوا تقولوا حنا ما كنفهموش الفرنسي، اذا هاد لا فيغور دو ستيل ما نصدعوش راسنا معاه. ملي غادي ندير لكم الجمل اللي ماخذين من الروايه غادي تبداو تفهموا اكثر وغتوضح لكم الصوره. ودائما كتخدموا على جمل ماخذين من الروايات الثلاث باش وحده فيهم ضروري غتعاود لكم في الامتحان الجهوي. ندوزو دابا باش نشوفوا الاسلوب المجازي الثاني. لا بيريفراز. Cette figure consiste à remplacer un mot par un groupe de mots. يعني هاد لا فيغور دو ستيل حتى هي كنعنيو بها كنحيدوا حاجه وكنديروا حاجه اخرى. مي هنا كنحيدوا كلمه وكنعوضوها بمجموعه من الكلمات، يعني جروب دومو ماشي كلمه ودرنا في بلاصتها كلمه اخرى. لا حيدنا كلمه ودرنا في بلاصتها كلمه اخرى قريبه ليها هي لا ميتونيمي. ولكن لا حيدتي كلمه ودرتي في بلاصه مجموعه من الكلمات راه قصدتي بها البيريفراز. وهاد البيريفراز قليله في الروايه ديالنا، سوا لا بواط سوا اونتيغون سوا لو ديرني جور دان كوندان. يعني ما كايناش بكثره، لا ميتونيمي هي اللي غالبه عليها. ما فيها بس انكم تعرفوها وتاخذوا عليها فكره وتخدموا في واحد جوج ديال الجمل منها ولا ثلاثه اللي اصلا هما اللي عندنا في الروايه. سورتو الاولى اللي هي لا بواط ميرفي، وديك الساعه غتوليو عارفين لي فيغور دو ستيل كيبقاو يتعاودوا بكثره. كنتمنى ان الصوره تكون وضحت. لا ميتونيمي كنحيد كلمه كنعوضها بكلمه اخرى لها نفس المعنى. بيريفراز كنحيد كلمه وكنعوضها بمجموعه من الكلمات. نشوف المثال ديال لا بيريفراز. Il a visité la ville des Lumières. La ville des Lumières هي باري. يعني حيدنا الكلمة الأولى اللي هي باري وعوضناها بمجموعة من الكلمات اللي هي لا فيل دي لوميير. لا فيل دي لوميير كاملة كنعنيو بها باري.
كنتمنى ان الصوره تكون وضحت. ندوزو باش نديرو دابا ليكزيرسيس ديالنا. كنتمنى انكم تجاوبوا معايا في نفس الوقت باش هكا تجربوا راسكم، وان شاء الله ملي غنسالي لي فيغور دو ستيل غندير لكم واحد تيست باش انني غنجمع فيه جميع الاساليب اللي شرحت قبل، ونشوفكم اشنو الحاجه اللي باقي عندكم فيها مشاكل نزيدو ان شاء الله نتعمقوا معها. L'exercice ديالنا: précisez de quelle figure de style s'agit-elle dans les phrases suivantes. préciser حدد إن أسلوب مجازي كاين في الجمل التالية. أول جملة ديالنا مأخوذة من رواية لا بوط à merveille. La nuit, la maison retomba dans le silence. في الليل الدار عاودت رجعات للهدوء ديالها. هنا ما بغاش يقصد لينا لو نغاتور ان الدار هي اللي عاود رجعات الهدوء، مي السكان ديال الدار، يعني السكان ديال دار شوافه، لي زابيتون دو دار شوافه، يعني في بلاصه لي زابيتون عندنا هنا لا ميزون، عوضنا لي زابيتون بلا ميزون، ولا ميزون هي الكلمه اللي عوضات لنا السكان وهي قريبه ليها في المعنى. اذا لا فيغور دو ستيل هو لا ميتونيمي. عافاكم ركزوا ملي تكونوا تكتبوا لي فيغور دو ستيل توليو تكتبوا الميتونيمي باي، هي راه بايكغيك. الجمله الثانيه ديالنا: إلى فواياجي دون لا كابيتال ايكونوميك، سافر للمدينه الاقتصاديه. حنا المدينه الاقتصاديه هي كازابلانكا، يعني في بلاصه كازابلانكا الدار البيضاء حيدنا كازابلانكا وعوضناها بمجموعه من الكلمات اللي هي العاصمه الاقتصاديه. اذا لا فيغور دو ستيل هنايا هو البيريفراز. هاد الجمله هذه ما كايناش في الروايات بطبيعه الحال، مي بغيت نديرها باش نعطيكم مثال وتفهموا هاد البيريفراز مزيان. حيدنا كازابلانكا وعوضناها بلا كابيتال ايكونوميك. اذا هنا غادي نكتبوا بيريفراز. نشوفوا المثال الموالي: tout le monde se mit à rire، يعني كلشي بدا كيضحك. هنا هاد كلشي شكون هما دوك السكان. الجمله مأخوذه من لا بوط à merveille، يعني هنا بغا يقول لنا ان دوك الناس اللي كانوا جالسين هما اللي كانوا كيضحكوا، يعني حيدنا هادوك الناس وعوضناهم بالكلمه ديال تو الموند. داكشي علاش غنقولوا في هاد لا فيغور دو ستيل عندنا الميتونيمي. الجمله رقم 4: لا ميزون سو ريفيي بو ا بو، الدار بدات كتفيق بشويه بشويه. واش الدار اللي كتفيق؟ ماشي الدار اللي كتفيق. هنا بغا يقصد لينا ان السكان ديال الدار هما اللي كيفيقوا بشويه بشويه، يعني حيدنا لي زابيتون وعوضناها بلا ميزون. هنا عندنا واحد العلاقه اللي هي منطقيه. ثاني هنا غنقولوا ميتونيمي. الجمله رقم 5: لا فام دو فابريكون دو شارو، السيده اللي مزوجه بداك صانع المحاريت. شكون هي الشخصيه عندنا في لا بوط à merveille اللي الزوج ديالها كيصنع المحاريت؟ هي رحمه. يعني في بلاصه ما نقولوا رحمه نيشان قلنا زوجة صانع المحاريت، عوضنا كلمه واحده اللي هي رحمه بمجموعه من الكلمات اللي هي لا فام دو فابريكون دو شارو. يعني في هذه الجمله هذه عندنا البيريفراز، وهذه الجمله كاينه في لا بوط à merveille. الجمله رقم 6: toute la maison dormait encore، كاع الدار باقا ناعسه. تاني هنا ما كنقصدوش الدار اللي ناعسه، مي السكان ديال الدار اللي ناعسين. حيدنا لي زابيتون وعوضناها بلا ميزون. داكشي علاش في هاد الجمله هادي عندنا الميتونيمي. لا ميزون ايتي تو اوغي، الدار كامله يعني كلها ودنين. يعني شي واحد ما كيبغيش يدوي كيقول لي اسكت راه الدار كلها ودنين، ماشي الدار اللي ودنين، مي السكان اللي كاينين في الدار هما اللي عندهم الودنين ويقدروا يتصنتوا للحديث. ثاني هنا عندنا ميتونيمي. الجمله رقم 8 والاخيره: لا ميزير ابيتي نو مور، البؤس ساكن لينا في الحيوط ديال الدار ديالنا. هنا ماشي البؤس اللي ساكن في الحيوط، من الناس اللي ساكنين في داك الدار هما اللي بؤساء، ماشي الحيوط اللي بائسين. يعني هنا تاني عندنا لا ميتونيمي. كنتمنى ان الصوره تكون وضحت لكم. مازال ان شاء الله غنخدم معكم تمارين اكثر واكثر باش تزيدوا تغلبوا على المشاكل، مي درجه درجه غادي ان شاء الله تمكنوا من جميع الاساليب المجازيه وتهناو منهم في مده اللي هي قصيره. ولين تبعوا لي الفيديو اللي كنلوح وزيدوا خدموا التمارين وعاودوا قلبوا على تمارين، ودائما التمارين كيكونوا كيدوروا في الروايات ديالنا باش الى
شي نهار خدمتي شي جمله تقدر تلقاها قدامك، ماشي كتخدم جمل ديال روايات وحدين اخرين. كنتمنى لكم التوفيق، والى اللقاء الى فيديو مقبل ان شاء الله، والى معلومه جديده. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناه.